السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم عند خوكم رضا voitures اللي كيجيب لكم طوموبيلات بدون وسيط بدون سمساره. فما عليك غير تصور لينا الطوموبيل ديالك حتى انت لا بغيتي تبيعها، ونقدموها قدام الاف ديال المتابعين اللي كيتابعونا وكيثيقوا في المصداقية ديالنا. فاللي كيقلب على شي طوموبيل ما عليه غير يتسنى ويشوف الطوموبيل اللي عجباتو واللي مناسبة ليه ويتواصل مع السيد مولاها. راه كنقولوا الثمن وكنقولوا النمرة ديالو وانت صوني ليه والله يسخر الجميع. حتى انت لا عندك شي طوموبيل صيفط لينا في هاد النمرة هادي بالمعلومات ديالها وحنا نتكلفوا لك بالبيع ديالها ان شاء الله بدون مقابل. كنأكد عليها الاخوان، ضروري ما تقلبوا الطوموبيل، اي طوموبيل شفتوها ما تدوش على الهضرة ديالي، حيت انا ما كنقلبش طوموبيلات، كنشوف التصاور ديالها، لا عجبتني الطوموبيل في التصاور كنقول لكم راه مزيانه ونقيه، ولكن ما كنقلبهاش. فالله يسخر الجميع، اللي عجباتو شي طوموبيل يدي معاه حرايفي ولا شي واحد يكون مختص في السيارات. وخليكم مع واحد المقدمة اللي هي خفيفة ونبداو على بركة الله، نشوفوا اليوم الحديد اللي معانا والله يسخر الجميع. إذا رأيت اسم رسول الله لايك واشتركوا الآن. We all come into this world alone. And the lucky ones find that someone who lights a fire in them. In sync impulses of soul and sense. And when you share that first dance, بداية الاخوان كنحبذها تكون مع التيغوان هادي موديل 2018، kilométrage ضاربه 122 الف، الثمن ديالها هو 22 مليون، كاينه في مدينة طنجه، طوموبيل نقية. كيقول لي السيد مولاها جايبه les options كاملين، واللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. فما عليه غير يتاكد من المعلومات ويدي معاه حرايفي، السيد باغي يبيع الطوموبيل ديالو الله يسخر الجميع. حتى انت عندك شي طوموبيل صيفط لينا في النمرة اللي كتبان لكم في الاول ديال الفيديو الله يسخر الجميع. بالنسبة للطوموبيل هادي فيها start stop، جايبه les options كاملين كيف ما قلت لكم، اوتوماتيك راه ماشي manuel. واللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. الثمن راه قلت لكم، النمرة ديال مولاها 06 68 12 91 11، صونيو لي في هاد النمرة والله يسخر الجميع. الطوموبيل كاينه في طنجه الاخوان، ديو معكم حريفي ضروري مؤكد منه والله يسخر الجميع. ومعنا الاخوان الطوموبيل حتى هي double coulisse، moteur 1.9، 8 ديال الخيل، طوموبيل نقية، واللي بغاها فيكم راه cadeau ومزيانه والله يسخر لاي واحد مولاها، الله يسخر لاي واحد عجباتو الطوموبيل ويتواصل مع السيد مولاها والله يسخر الجميع. جايبه ال jantes اللوين مزيان، كما كنقولوا الحالة العامة ديالها كتبان طوموبيل نقية، واللي بغاها فيكم يمشي يتاكد من المعلومات اللي كنقول والله يسخر الجميع. كيف ما ديما دي معاك حرايفي اللي كطيق فيه والله يسخر لك. طوموبيل كتبان مزيانه manuel، وبطبيعة الحال راه غنية على التعريف. الناس اللي كتخاف من ال un six راه هادي un neuf، طوموبيل نقية، الثمن ديالها هو 10 الملايين و800، كاينه في الحاجب. النمرة السيد مولاها 06 00 51 86 98، صونيو ليه في هاد النمرة والله يسخر الجميع. ومعنا الاخوان حتى الداسيا لوغان موديل 2010، مازوت 6 ديال الخيل، كاينه في تماره، طوموبيل نقية، الثمن ديالها زوين وقابل للتفاوض الاخوان. الثمن ديالها هو 64000 درهم، قابله للنقاش، 6 الملايين و400، طوموبيل نقية اللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. هذه الاخوان ملقبه بلينوكسا، الناس اللي كتمشي كتقلب على لينوكسا، طوموبيل هي هذه لينوكسا الاخوان، اقتصادية في الوراق، صحيحه منه هو الاخوان. طوموبيل كما كنقولوا مزيانه، ال pièces موجود، داسيا غنية على التعريف، طوموبيل نقية، فيها l'écran tactile، كلشي فيها مزيان، نص عمارة. هادي طوموبيل نقية زوينة، مازوت موديل 2010. انا ما شفتهاش، ديو معكم حرايفي يقلب لكم الطوموبيل، ديما كنقولها لكم الله يسخر لكم. النمرة 06 02 69 01 69، ديو معكم حرايفي الله يجازيكم بخير. قلبوا الطوموبيل مزيان، واي طوموبيل واخا نقول زوينة راه غير في التصاور كنقول زوينة، من ناحية ديال التقلاب ديالها الباقي عليكم الاخوان الله يسخر لكم. ومعنا الاخوان هاد 205 essence موديل 85، ديوانه 91، carte grise، كاينه في المحمدية، اللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. طوموبيل ديال العشاقه الاخوان. والاحسن والافضل ف 205 هو l'essence، لان l'essence كتجيب طوله زوينه، طوموبيل ما كتكونش كما كنقولوا واكله الشحط واكله الدق. طوموبيل مزيانه الا كانت نقيه. قلبوها مزيان، قلبوا النويمرات اللي هما ضروريين في 205، النويمرات يكونوا مزيانين، والشي الاخر راه كيتقاد. الا كانت شي حاجة ناقصه راه غتقاد. الموتور تا هو يكون مزيان، الطولة مزيانه، شي حاجة في الصالون راه بان ليا الصالون مزيان، والله يسخر الجميع. الثمن ديالها الاخوان السيد ما بغاش يقولوا، تتصونيو ليه والله يسخر لكم. النمرة ديالو 06 06 04 14 39. الله يسخر الجميع الاخوان. ومعنا الاخوان هاد الكونغو هادي dCi موديل 2010، صباغه ديال الدار، طوموبيل نقيه، بنوات فيها اربعة جداد. السيد كيقول طوموبيل نقيه، واللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. موديل 2010 للعلم، والطوموبيل راه كيقول السيد راها نقيه، والله يسخر لكم. سيروا قلبوا الطوموبيل والله يسخر الجميع. الطوموبيل يا اخوان زوينه، فيها porte-bagages الفوق، طوموبيل اللي هي ديال الدار وديال العائلة وديال الخدمة الاخوان. و dCi راه غنية على التعريف. الا كانت شي حاجة نقية زعموا معاه فيها والله يسخر لكم. الطوموبيل كتبان نقية في التصيورات، نتوما سيروا قلبوا الطوموبيل والله يسخر الجميع. الطوموبيل كاينه في كازا، والثمن ديالها هو 8 هو 86 الف درهم، 8 الملايين و600. النمرة 036 30 15 00. الله يسخر لكم. ومعنا الاخوان هاد الرونو ميغان 3 موديل 2014، toutes options، automatique، kilométrage ديالها ضاربه 220 الف. طوموبيل اللي هي شبابية وعائليه واقتصادية في الوريقات ديالها، confort، كما كنقولوا الحديد اللي هو مطلوب في السوق منهم هاد الميغان هادي. الطوموبيل ما غاديش تزير في البيع ديالها، باغي تبيع دغيا غتبيع ان شاء الله. خص يكون نقا وتكون طوموبيل نقية وتحافظ عليها والله يسخر ليكم. بالنسبة للطوموبيل راها كتبان في التصويرات مزيانه، نتوما سيروا تاكدوا والله يسخر الجميع. جايبه الجوينطات اللوين مزيان، كلشي فيها كما كنقولوا نقي والله يسخر لكم. الصالون تا هو مزيان، طوموبيل ديال العشاقه الاخوان. اللي بغاها فيكم يتكل على الله ويصوني السيد مولاها. وكيف ما ديما راك محيد عليكم السمسار، نتوما direct لمول الطوموبيل الله يسخر لكم. الثمن الاخوان هو 10 الملايين و1000 درهم تقريبا. كاينه في ميدلت الاخوان، ثمن قابل للنقاش. النمرة 06 61 81 24 93. الله يسخر لكم الاخوان والله يسخر الجميع. معنا الاخوان هاد الجولف هادي Vento موديل 1998 مازوت، هادي موديل 98 مازوت، موتور فيها 19 تيربو الاخوان. كاينه في لاراش في العريش، الثمن ديالها هو 36 الف درهم قابله للنقاش. الله يسخر اللي بغا. طوموبيل اقتصاديه، الوريقات تا هما مزيانين، جوينطات. العشاقه ديال الطوموبيل هادي راه غيفهموني وغيعرفوا شنو كندوي ليهم على هاد الطوموبيل. الله يسخر الجميع. طوموبيل مزيانه اقتصاديه، الوريقات، الوقفة ديالها جايبه جوانط زوينين، الموتور تا هو كيبان نقي. الصح والعمل الاخوان، ثمن قابل للنقاش كيف ما ديما، ثمن دائما قابل للنقاش. ثمن مزيان، ثلاثة عفوا، الثمن ديالها هو 36 ألف درهم، ثمن مزيان. اللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. النمرة 07 70 85 20 34. صونيو السيد في هاد النمرة والله يسخر لكم، الله يسخر الجميع كيف ما ديما، الله يسخر الجميع. بالنسبة للإخوان كاينة معنا تا هاد فياط بينتو essence موديل 2007، نقية الطوموبيل كيقول السيد مولاها. الثمن هو 53 ألف درهم، 5 ملايين و300. كاينة في مراكش الإخوان. طوموبيل كتجينا بلوين في الكحل الإخوان. طوموبيل اللي هي اقتصادية والوريقات رخاص وعائلية في نفس الوقت. غير هو شوفوا النقا الإخوان في الطوموبيل هادي، لأن النقا اللي هو كما كنقولوا راه الا كان نقا غتباع الطوموبيل بالخف، وحتى كما كنقولوا اللي بغاها فيكم الله يسخر ليه. بالنسبة للثمن هو 53 ألف درهم. النمرة 06 47 15 47 91. الله يسخر الجميع. بسم الله الاخوان، نبداو على بركة الله، يا فتاح يا رزاق. نبداو مع الطوموبيل هذه اللي هي دوكير موديل 2020، kilométrage ديالها 99,000، الثمن ديالها 12 ونص الاخوان. طوموبيل كاينه في كراج الاخوان، واللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. كيف ما كتبان لكم طوموبيل نقيه، jointe فيها coulisse واحد في الجنب، طوموبيل نقيه، اللوين، ال pare-chocs ديالها، الوقيفات ديالها. واللي بغاها فيكم يمشي يدي مع حرايفي، واخا كراج الاخوان، دي معاك حرايفي، قلبوا الطوموبيل اللي عجباتكم، الله يسخر الجميع. الثمن ديالها هو 12 مليون ونص. النمرة راه كتبان لكم في الطوموبيل، والله يسخر لاي واحد بغى الطوموبيل هادي. فاحنا كنجيبوا لكم النقا والباقي عليكم نتوما، ديو معكم حرايفي، قلبوا مع راسكم الطوموبيل، والله يسخر لاي واحد بغى الطوموبيل هادي. فالثمن فيها مزيان، معقولة الاخوان. وبالنسبة للطوموبيل راه كاينه فاس، الثمن راه قلتو، النمرة نقولوها ماشي مشكل، 06 80 28 81 51. الله يسخر الجميع، صونيو لي والله يسخر ليكم. ومعنا الاخوان هاد الكونغو هادي موديل 2006، D65، ضاربه في kilométrage 240 الف، jamais accidentée كيقول مولاها، toutes options، كاينه في فاس. اللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. D65، وفي الاول دوزنا dCi. فانتم اللهم بارك، اللي بغا فيكم هاد الطوموبيلات هادو، لا D65 ولا الاخرى. كاين اللي عزيز عليه D65 وكاين اللي عزيز عليه dCi الاخوان، والله يسخر الجميع. فاللي بغاها فيكم الله يسخر ليه. طوموبيل كتبان نقيه، واللي بغاها فيكم كيف ما ديما الله يسخر الجميع. طوموبيل الاخوان من الصالون ديالها كتبان نقيه، عائليه، صباره وغنيه على التعريف. الوريقات، ال pièces، كلشي فيها موجود. فاللي بغا فيكم هاد الطوموبيل هادي الله يسخر ليه. الموتور حتى هو كيبان مزيان، والله يسخر لجميع الاخوان. الثمن ديالها هو 67,000 درهم، قابل للنقاش. النمرة 06 60 57 78 78. الله يسخر لجميع الاخوان، موديل 2006، الله يسخر ليكم. ومعنا الاخوان تاع هاد المرسيدس هادي Classe C 220، موديل 96، ديوانة 2009، kilométrage 261,000، مازوت، ضريبة 1500 درهم الاخوان. طوموبيل اللي بغاها فيكم الله يسخر ليه، وغنية على التعريف الاخوان. 220، الطوموبيل اللي هي كما كنقولوا الضريبة ديالها مزيانة. الا كانت شي حاجة نقية الاخوان الله يسخر لكم، قلبوا الطوموبيل، لا عجباتكم تكلوا على الله، والله يسخر الجميع. فالطوموبيل عندها العشاق ديالها، واللي بغاها فيكم الله يسخر ليه. فاللي كيقلب على هاد الطوموبيل هادي يتكل على الله ويصوني السيد مولاها. الصالون ديالها مزيان، الطوموبيل كتبان لي هي نقيه، واللي بغاها فيكم يتكل على الله والله يسخر الجميع. النمرة ديالو 07 20 49 98 04. الثمن ديالها هو 5 الملايين ونص، قابلة للنقاش الإخوان، الله يسخر الجميع. الموديل فيها شوية طالع زوين، الله يسخر لكم. ومعنا الإخوان هاد البيجو هادي TP van هادي الإخوان، موديل 2019، kilométrage 160,000، طوموبيل اللي هي ديال الخدمة الإخوان. اللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. الناس اللي كيقلبوا على TP تكون بحال هكا مسدودة ديال الخدمة، اللي بغاها فيكم يتكل على الله، يصوني السيد مولاها، والله يسخر الجميع. الحرايفية فينكم الاخوان؟ طوموبيل اللي هي مزيانة وكتقلبوا عليها، وشحال من واحد سولني عليها هاد الطوموبيل هادي بالضبط الاخوان، كيسولوني الناس بزاف. النمرة ديال السيد 06 61 05 93 06. صونيو ليه في هاد النمرة والله يسخر الجميع، تعرفوا الثمن ان شاء الله، الله يسخر ليكم. ومعنا الاخوان الداسيا سانديرو مازوت، 6 ديال الخيل، طوموبيل climat، jamais accidentée، موديل 2018، kilométrage ديالها ضاربة 170,000. الله يسخر لكم. الثمن ديالها هو 86,000 درهم عفوا، كاينه في الدار البيضاء، الله يسخر الجميع. الثمن ديالها للتذكير هو 8 الملايين و600، قابلة للنقاش، موديل 2018 شهر 12، الله يسخر لكم الاخوان. بحال قلتو 2019، طوموبيل نقية من ناحية ديال التصويرات ديالها. النمرة ديال السيد 06 94 58 89 00. صونيو ليه في هاد النمرة والله يسخر الجميع. الطوموبيل كاينه في كازا، والله يسخر الجميع. ومعنا الاخوان هاد فيات بينتو، موديل la fin ديال 2019، kilométrage ضاربه 110,000، d'origine، فيها la clim، l'écran tactile، صباغه d'origine كيقول السيد مولاها. الطوموبيل نقيه، 6 ديال الخيل، مازوط ونقيه. في التصويرات ديالها جوان الطوموبيل، اللهم بارك. اللي بغاها فيكم يتكل على الله. شحال واحد كيقلب على هادي مازوط ماشي essence، كيقلب عليها بينتو تكون مازوط، وقليله شوية في المازوط، هي غالبا كتكون فيها l'essence اللي هي كثيره. والطوموبيل اللي هي عائلية وكيف ما كنقولوا اقتصادية في الوريقات، اقتصادية حتى في ال consommation كيقول السيد مولاها. اللي بغاها فيكم يتكل على الله، الصالون ديالها باقي مزيان، طوموبيل اللي هي باقا نقيه. واللي بغاها فيكم، كما كيبانوا لكم في التصاور، الموتور كلشي فيها باقي نقي، الطوموبيل اللي هي باقا كيف ما كنقولوا في ميكتا. واللي باغيها الله يسخر لكم. الثمن ديالها هو 9,200,000، كاينه في مكناس، من الاخر ديال 2019. قول النمرة ديال مولاها 0645102659. الله يسخر لكم الاخوان. ومعنا الاخوان العشاق ديال الاوبيل كورسا، هادي GS Line Plus الاخوان، toutes options، الطوموبيل نقيه، ضاربه في kilométrage 87,000، الطوموبيل باقا جديدة الاخوان. هادي full options اخوان، جايبه les options كاملين. اللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. هادي GS Line، هادي GS Line بحال قلتي style ديال الجولف الاخوان ولا ديال Q3 ال S Line. طوموبيل نقيه، جوينطات مزيانين، طوموبيل العشاق ديالها غادي يعرفوا واش كنقول لهم. جايبه l'Alcantara واقيلا حتى في الكوسانات، جايبه l'écran tactile، طوموبيل اللي هي مزيانه وما ضرباش بزاف، باقا نقيه. الثمن ديالها هو 14 مليون و300، كاينه في كازا، النمرة 0630047738. صونيو لي في هاد النمرة والله يسخر الجميع. طوموبيل راها plus toutes options يا اخوان، الله يسخر الجميع. ومعنا الاخوان داسيا دوستر بريستيج، la fin ديال 2021، kilométrage ضاربه واحد ضاربه 120 الف، full options، pointure d'origine اخوان، 6 ديال الخيل، مازوط، طوموبيل نقيه. والسيد كيقول طوموبيل اللي هي اقتصادية والنقا راها نقية والصباغه راه ديال الدار والطوموبيل عائليه. واللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. طوموبيل اللي هي موديل 2021، kilométrage 120 الف، يعني طوموبيل باقا مزيانه. الصالون اللهم بارك، كيف ما كتبان لكم في التصويرات. نتوما سيروا قلبوا الطوموبيل، الا عجباتكم تكونوا مع الله والله يسخر لكم. فجايبه l'écran tactile، طوموبيل اللي هي اقتصاديه، والعشاق ديال الطوموبيل هادي راه بزاف الاخوان. الانسان اللي كيقلب على الدوستر، راه هي بريستيج جايبه العموريه كاملة والله يسخر لكم. الثمن ديالها هو 18 مليون و700، كاينه في مكناس، النمرة 0645102659. الله يسخر الجميع، اللي بغاها فيكم يصوني في هاد النمرة والله يسخر لكم. ومعنا الاخوان الطوموبيل حتى هي، الثمن ديالها 52 الف درهم، فيها شوية د المقاده، kilométrage 232 الف، ممكن السيد يدير reprise. كاينه في قنيطره، موديل ديالها 99، importée neuve الاخوان، موتور فيها 1.6 cinquième الاخوان في la vitesse ديالها، toutes options. واللي بغاها الله يسخر الجميع، راه غنية على التعريف وهي جولف 4، طوموبيل زيبرا. العشاق ديال الزيبرا راه نقا اللهم بارك في التصويرات. انا كنشوف الحديد في التصويرات، وانتوما سيروا قلبوا الطوموبيل والله يسخر لكم. ضروري تقلاب، ضروري ما دي معاك الانسان اللي كيكون فاهم شوية في الحديد. الصالون الاخوان فيها مزيان، طوموبيل الحالة العامة ديالها مزيانه. اللي بغاها فيكم يتكل على الله والله يسخر ليه. الطوموبيل هادي الاخوان للعلم راه essence، والثمن ديالها كيف ما قلت لكم راه 5,200,000، كاينه في خنيفره. الثمن فيها شوية غيتقاد مولاها. الا بغاها فيكم شي واحد الله يسخر للجميع. كيف ما ديما كنعطيك النمره، صوني direct للسيد، النمرة 0698873078. الله يسخر لكم الاخوان، طوموبيل في خنيفره. ومعنا الاخوان هاد الطوموبيل تا هي لي jamais accidentée، كيقول السيد مولاها نقية وعامره، clima، jantes. La boîte كلشي فيها نقية الاخوان، واللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. ف محبوبات الجماهير B5 الاخوان، طوموبيل اللهم بارك، اللويل الوقيفه. غير هي الاخوان تاكدوا من المعلومات وديو معكم حريفي يقلب الطوموبيل، وضروري ومؤكد. راه انا كنقول لكم غير داكشي اللي كنشوف وكنعاين في التصاور، نتوما ديو معكم الانسان اللي كيكون مختص وكتثقوا فيه، والله يسخر الجميع. فالله يسخر لاي واحد بغى الطوموبيل هادي. غير هو الاخوان الثمن ديالها هو 4 الملايين و700، قابله للنقاش، موديل 2004، ديوان 2011، مازوت، 100 ديال الخيل، وكاينه في كازا، والنمره ديال السيد مولاها 07 05 06 32 04. الله يسخر الجميع. ومعنا هاد البيجو هادي 205، طوموبيل نقيه، موديل 87، طوموبيل مزيانه، بلاد essence، 8 ديال الخيل، الضريبة ديالها 650 درهم بطبيعة الحال، واللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. 205 راه غنية للتعريف، واللي كنصح بها الاغلبية ديال الناس اللي كيتواصلوا معايا في واتساب واللي كيسولوني في كومونتيرات، كننصحكم ب l'essence، لا في 205 لا في الاونو لا في كاع الحديد اللي كيكون دايز في الطاكسي. بعدو من المازوت الاخوان، بعدو من المازوت، راه فيه les pannes بزاف، خصوصا في هاد كما كنقولوا في هاد الماركات هادو. الثمن ديالها هو 14000 درهم. النمرة د السيد راه كتبان لكم، صونيو ليه والله يسخر الجميع. ومعنا الاخوان الطوموبيل حتى هي فولكس فاغن هادي، طوموبيل نقية والله يسخر الجميع. بالنسبة للموديل ديالها 2013، ديوانه 2016، فيها 6 ديال الخيل، kilométrage 150 الف لي ضاربه، مازوت، سميتو manuelle، طوموبيل نقيه، والثمن ديالها هو 10 الملايين و700، كاينه في مراكش. الله يسخر لاي واحد بغاها الاخوان والله يسخر الجميع. طوموبيل كتبان مزيانه ونقيه، واللوين ديالها و les options تا هما فيها، وطوموبيل راه عائلية واقتصادية من ناحية ديال الوراق، من ناحية ديال كلشي الاخوان. طوموبيل اللي هي مزيانه وعائليه وتصلح لاي واحد والله يسخر الجميع. كلشي فيها كيبان نقي، وانتم تاكدوا براسكم وديو معاكم الانسان اللي كيكون مختص وتقني الاخوان والله يسخر الجميع. طوموبيل مزيانه جايبه العموريه ديالها والله يسخر اي واحد. بالنسبة les sièges فيها نقيين، اللوين، الصالون، كلشي فيها نقي، وانا كنشوف تصاور وكنأكد لكم على النقا اللي في التصاور والله يسخر الجميع، نتوما سيروا تاكدوا. بالنسبة للنمره السيد 06 19 19 19 94، كاينه في مراكش، الثمن ديالها هو 10 الملايين و700، قابله للنقاش. الله يسخر لاي واحد بغاها. ومعنا الاخوان هاد البيجو هادي 307، طوموبيل نقيه، 6 ديال الخيل، مازوت، jamais accidentée، clima. هادشي المعلومات ديال السيد مولاها هما هادو. الثمن ديالها 5 الملايين ونص، كاينه في كازا، موديل 2003، طوموبيل عائلية واقتصاديه، واللي بغاها يتاكد من المعلومات يدي مع حريفي. فضروري انت تقلب الطوموبيل، ما تقولش لي راه شكرتي ليا في الفيديو وما ديش معاك الانسان اللي كيكون ثقة و confiance وكتثق فيه. هذاك الشيء كيبقى كما كنقولوا، راه انا كنجيب لكم طوموبيلات وانتم الباقي عليكم. دي معاك حريفي يقلب الطوموبيل يفليها من حقك. والثمن ديالها راه هو 5 الملايين ونص، كاينه في كازا، 6 ديال الخيل، موديل 2003 ومازوط هادي الاخوان. وبالنسبة للنمره 06 29 72 50 15، صونيو السيد في هاد النمرة والله يسخر الجميع. ومعنا الاخوان هاد كيا هادي ريو الاخوان، موديل 2005، essence، الضريبة ديالها 350 درهم فقط الاخوان، الثمن ديالها 3 الملايين و800، كاينه في مدينة ازيلال الاخوان، الثمن هو 3 المليون و800. طوموبيل كتجي ب design زوين، بلوين زوين، كما كنقولوا جايبه حتى هي العموريه ديالها، واللي بغاها فيكم يتكل على الله والله يسخر لاي واحد بغا الطوموبيل هادي ولا اي طوموبيل، فما عليه غير صوني المولاها. راه كنقولوا النمرة وكنقولوا الثمن. الثمن قلت لكم هو 3 الملايين و800، قابله للنقاش. تواصلوا مع السيد في النمرة اللي غادي نقول لكم. النمرة ديالو 07 14 74 00 84. طوموبيل كاينه في طنجه والله يسخر الجميع. ومعنا الاخوان الطوموبيل حتى هي هادي كليو 2، مازوت، carte grise بطبيعة الحال، موديل 2000، ديوانه 2008، طوموبيل نقيه، الثمن ديالها هو 4 الملايين. ونص تقريبا، 4 الملايين ونص الثمن ديالها هو هذا. وبالنسبة للطوموبيل راه فيها واحد اللعيبة اللور في ال coffre، داكشي معليش، شي retouchات خفاف، والله يسخر الجميع. التصاور ديالها كيبانوا ليا بحالي بحالكم، نتوما سيروا تاكدوا وديو معاكم الانسان اللي كيكون مختص، والله يسخر الجميع. الصالون ديالها نقي، كلشي فيها مزيان. طوموبيل كتبان بانها خاصة شي شويه، ولكن معليش، الله يسخر لاي واحد. كل واحد كيقلب على الثمن اللي كيبغي وكيقلب على الطوموبيل اللي بغا. الطوموبيل كاينه فاس، النمرة ديال السيد 06 64 64 41 90. الله يسخر الجميع. موديل 2000 والديوانه 2008. الله يسخر الجميع. ومعنا الاخوان الداسيا لوغان مازوت الاخر ديال 2010، هذه نص عمارة الاخوان، الثمن ديالها هو 5 الملايين و900، قابله للنقاش، كاينه فاس. اللي بغاها فيكم الله يسخر ليه. طوموبيل كتبان مزيانه من ناحية ديال التصاور ديالها. انت ما عليك غير دي معاك حرايفيها. كنأكدها ونعاود نأكدها باش الناس ما يلومونيش commentaireات الاخوان. كاين الانسان اللي ما كيقول لي راه خويا رضا كتشكر لينا الطوموبيل، ولكن ما حيد عليك الايتم وحيد عليك بزاف ديال الحوايج، لان انا كنضطر الاخوان باش نشوف تصاور كيبانوا لي نقيين، كنقول لكم طوموبيل نقيه. نتوما دو معاكم حرايفي والله يسخر الجميع. طوموبيل كتبان مزيانه من ناحية ديال التصاور ديالها، واللي بغاها فيكم يدي معاه الانسان اللي كيكون مختص، والله يسخر ليه. بالنسبة للثمن ديالها هو 5 الملايين و900، كاينه فاس، 06 64 64 41 90، النمرة ديالو هي هادي، والله يسخر الجميع. ومعنا الاخوان الطوموبيل حتى هي كاينه فاس، بيجو 301 مازوت الاخر ديال 2019. طوموبيل مزيانه كيقول السيد مولاها، والثمن ديالها هو 9 الملايين و700، قابله للنقاش. اللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. هاد 301 الاخوان اقتصادية بزاف لواحد الدرجة اللي ما تصوروش الاقتصاد فيها، وبغيتكم تاكدوا لي في commentaireات. فشحال من واحد كياخذ الطوموبيل وكيشكرها بزاف من ناحية ديال الاقتصاد الاخوان. بالنسبة للنمره السيد 06 64 64 41 90، النمرة ديالو هي هادي، والله يسخر الجميع. طوموبيل toute option الاخوان. ومعنا الاخوان الطوموبيل حتى هي première main، kilométrage 120 الف، 5 ديال الخيل، مازوت. طوموبيل مازوت كيف ما قلت لكم، موتور فيها 1.3، يعني الاقتصاد الاخوان، jamais accidentée، فيات نقيه، واللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. طوموبيل مزيانه، عائليه، اقتصادية من ناحية ديال الوريقات، من ناحية ديال ال consommation، من ناحية ديال كلشي. فيها الجواط، العموريه حتى هي الاخوان، matricule فيها 55 جديده. طوموبيل مزيانه، واللي بغاها فيكم الله يسخر الجميع. تيبو راه غنية على التعريف، وشحال من واحد كيبغي هاد الطوموبيل هادي اللي هي عندها design زوين والثمن ديالها مرفق مقارنة بماركات اخرين. الموديل ديالها زوين، من ناحية ديال الصالون ديالها حتى هو كيبان نقي، واللي بغاها فيكم راه طوموبيل première main، والله يسخر لاي واحد بغاها. بالنسبة للثمن ديالها راه 10 الملايين ونص، كاينه في جديدة نيت، موديل 2019 وزوينه، والنمره السيد 06 61 79 71 18. الله يسخر الجميع الاخوان. ومعنا الاخوان الطوموبيل هي فولكس فاغن فان هادي الاخوان، طوموبيل موديل 2017. الله يسخر الجميع. هادي الاخوان راه توارقه ديال الاخوان، الله يسخر لكم. اللي بغاها فيكم الله يسخر ليه. طوموبيل مزيانه عائليه، من ناحية ديال طوموبيل راه V6 الاخوان، والعشاق ديال V6 راه غادي يعرفوا علاش كندوي. طوموبيل زوينه، من ناحية ديال ال matricule ديالها كتجينا بهاء 1، الموتور ديالها كيبان نقي. طوموبيل عائلية والاقتصاد راه ما ندويوش عليه، اقتصاد ماشي اقتصادية الطوموبيل هادي، غير هي عندها مواليها الاخوان، والله يسخر الجميع. طوموبيل عائلية وما ندويوش على الفخامة ديالها. الطوموبيل كاينه في الصخيرات، الثمن ديالها هو 17 مليون و800، موديل 2018، توارق. النمرة السيد 06 61 65 53 30. الله.